السلام عليكم. Ça fait plaisir هذوك les vidéos اللي شفناهم تاع الناس مدينة جديدة، طعطاعه كاع، سيدي بلال، بوعه، ربي يحفظكم، وزادوا موتيفاونا و la confiance تاعهم زادت فينا اكثر بزاف بزاف. ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. شفتوهم يا l'ambiance اللي ça fait plaisir وين تشوف هكا، ما نكذبش عليك، ما احساس وحده. نوصل لهم message، يزيدوا يديروا فينا confiance، نزيدوا نمدوا اكثر ان شاء الله. في Coupe d'Afrique قرحة. ان شاء الله، باذن الله، ان شاء الله، ربي يحفظك. اقسم بالله غير نربحوا مروك. شو ان شاء الله بربي. اقسم بالله نربحوا مروك. شو ان شاء الله بربي، احنا هذه كرة قدم، يعني مغرب، مصر، تونس، فلسطين، كان احنا كان علي حنبوك نهار السبت نفكروا مغرب نعام بس ولا 79 mais ربحناهم في مروك 4-1 ولا 5-1، وال retour ربحناهم 3-1 في 5 جوي. نفكروهم بهذيك وقت حسن deux، دروك محمد six. لا نهضروا. خليني نهضر. صح. فكرهم انا بالصاوله.